ده العيش اهوت وانا خبزته. اتمنى يعجبكم، اتفرجوا عليا في الفيديو او طريقة العجين والخبز بطريقة سهلة وبسيطة. اتمنى يعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم، يا رب تكونوا بخير. النهارده اعمل لكم العيش الفلاحي البلدي بطريقة سهلة وبسيطة، تقدروا تعمليه في اي وقت ان شاء الله. يعني معانا مقاديرنا، هي مش محتاج حاجه خالص، الدقيق ومعانا الميه ومعانا الملح ومعانا الخميره، بس كده. هنبدا بسم الله. احنا معانا الدقيق اهو، هنبدا ندوب الخميره والملح، هنحطه على الدقيق وان شاء الله نعجن وهوريكم ازاي الطريقه. انا كده هنخل الدقيق بالشكل ده كده. كده انا خلطت الدقيق، هنبدا بقى نعجن. الملح اهو، نرش كده على الدقيق، هنخلطه بالشكل ده كده. هندوب بقى الخميره ونحطها. معانا قطعه خميره كبيره اهي، هدوبها. انا كده دوبت الخميره اهي. هنحط بقى الميه على العجين بسم الله بالشكل ده كده. بالشكل ده كده، الميه دي دافيه بسيط يعني فتره، عشان احنا في الحر. بالشكل ده كده اهو، بالشكل كده. نحط الخميره اللي احنا دوبناها، ونبدا نعجن بالشكل ده كده. نزود ميه لان احنا بنحط الميه بالتدريج بالشكل ده كده اهو. بالشكل ده كده عندنا نعجن لحد ما العجينه تبقى ناعمه. بالشكل ده كده. عندنا نلت فيه بالشكل ده كده، بالشكل ده اهو. بالشكل ده كده. كده العجينه بتاعتنا اهيت. بالشكل ده اهي. كده لمينا العجين بالشكل ده كده، ونبل ايدينا ميه نعمل كده بالشكل ده كده بقى اهو. هنغطيه ونسيبه يرتاح لحد ما يخمر ساعة، ساعة ونص، على حسب ايه ما يخمر. بعد كده هنقطعه على الرد.
انا كده دخلت الرده اهي على الصينيه بالشكل ده كده اهي، بالطريقه دي اهي، عشان اقطع عليها العيش. وده العجين اهو، العجين خمر بالشكل ده كده اهو. هبدا اقطعه بقى، هجيب شويه زيت في طبق وابدا اقطع واوريكم ازاي. اللي ايدي بالزيت وابدا اقطع، امسك كده بالشكل ده كده. حجم الرغيف اللي تحتاجوه، اللي انتوا عايزينه، يعني الحجم اللي انتوا عايزينه بالشكل ده كده اهي، بالشكل ده كده اهو. نسويها عشان تطلع مدوره وحلوه اهي، بالشكل ده كده. وهنبدا نقطع فين؟ في الصينيه هنا كده بالشكل ده كده، هيبقى بالشكل ده كده. هنقطع كمان واحد واوريكم بالشكل ده كده اهو. ناخد قطعه من العجين بالشكل ده كده اهو، ندورها كده عشان تطلع مدوره في الخبيز بالشكل ده كده اهو. واروح حاطه هنا كده اهي، بالشكل ده كده اهو. هقطع بقى كل الصينيه واوريكم في الاخر كده اهو. بعد ما خلصت تقطيع بالشكل ده كده اهو اهوت، هسيبه يرتاح ربع ساعه على ما اشغل الانبوبه وكده في الفرن، وارجع اوري لحضراتكم ونشتغل فيه ان شاء الله. اهو بالشكل ده كده اهو اهو، بالشكل ده كده. هسيبه يرتاح وبعد كده هنشتغل فيه اهو، بالشكل ده كده. بالشكل ده كده اهو. نفرد على ايدينا شويه بالشكل ده كده. لحد ما يفردوا بالشكل ده كده اهو. هنحطه بقى على المطرح بالشكل ده كده. هنبدأ نلحه بالشكل ده كده. هنعمل كده في الفرن وهنعلي بقى ده العيش اهو. اتمنى تجربوه ويعجبكم بالشكل ده اهو اهو. شايفين الرغيف اهو اهو اهو. اتمنى الفيديو يعجبكم. والسلام عليكم ورحمة الله. ده العيش اهوت وانا خبزته. اتمنى يعجبكم. اتفرجوا عليا في الفيديو او تراقبوا طريقة العجين والخبز بطريقة سهلة وبسيطة. اتمنى يعجبكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.